يا الله يا حي يا قيوم، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا الله يا حي يا قيوم، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا الله يا حي يا قيوم، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا الله يا حي يا قيوم، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا الله يا حي يا قيوم، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا الله يا حي يا قيوم، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا الله يا حي يا قيوم، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا الله يا حي يا قيوم، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا الله يا حي يا قيوم، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا الله يا حي يا قيوم، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا الله يا حي يا قيوم، لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله
لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم
لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر
يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله
لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا
أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله
لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر
يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا الله يا حي يا قيوم لا حول ولا قوة إلا بالله
لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر